السلام عليكم خويا، ça va؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان. المهم بالنسبة لهاد الناس جاو عندنا شي يومين دابا هنا للعليا، حيتاش هاد الفيديو ديال لي 3، ولكن حنا الفيديو اللي عندنا حنا كاينين في العليا. المهم جاو عندنا داروا على عند العطار، عطاوه واحد الليستة، قالوا لي جمع لينا هاد التقضيه. مشاو عند الجزار مسكين ذبح 15 دجاجه كاملة، ذبحها وحطها. مشاو عند الخضار تا عطاوه ليسته، قالوا لي جمع لنا هاد الخضرة. مشاو عند ال dessert حتى هو، وشنو هي الخدمة ديالهم. يعني بحال دابا ملي كيبقاو غاديين جايين، بحال زعما هاد الناس راه كيتغداو، ومني كيمشيو دابا باش يجمعوا دوك الفلوس ديال النصب ديالهم، كيمشيو عند بحال دابا عند الخضار، كيقولوا ليه ها انت عطينا واحد 200 درهم وزيد على الحساب انا نعطيها للقدار. ولا يمشيو عند الجزار يقول لي عطينا واحد 300 درهم وزيد على الحساب انا نعطيها للخضار. ولا ها انت هذا العطار جمع لي هذا الحساب، راه واحد 200 درهم غنعطيها لمول ال dessert وجمع لي الحساب. فهمتي؟ هذا هو النصب ديالهم بهذه الطريقة. هادشي اللي داروا عندنا حنايا هنا في العليا. والله انا الفيديو خديته وبغيت الناس يعني ياخذوا الحيطة والحذر منهم، وعندي déjà النمرة ديالهم وكل شيء، فهمتي؟ حيت انا كندير داكشي ديال الطياب، ومني وقفت عند العطار قالوا لي اختي واش كتعرفي شي حد كيدير الطياب هنا وهادي منا وهادي منا؟ قلت لهم انا راني كنصاوب هادشي على اساس يعني على نيتي باش انا نخدم. عطاوني النمرة ديالهم، كنتواصل معاهم، مني سالا وخدمه ديالهم وداكشي زادوا ولينا كنصونيو عليهم ما كيجاوبوش، كنصونيو ما كيجاوبوش، بلوكاو النوامر كاملين اللي صونينا عليهم بهم، بلوكاوهم. ايوا خويا الله يبعدهم من الناس وصافي.